والله خفنا كثير، يعني شفنا قبل منازل عم بيغرقوا وهيك، شفنا الطفل اللي مات كمان الله يرحمه، وعزي أبوه كمان عن الطفل اللي مات، والحمد لله وصلنا بالسلامة. الحمد لله رب العالمين. يعني كان عندنا حاجز كبير كبير كثير، والناس خوفتنا منه اللي هو هنغاريا، وقطعناه الحمد لله. بالعكس نحن كثير متشكر البوليس الهنغاري انه امن لنا القطار وسهل لنا واسعفوني، انا مني واحد الناس جابوني من الحدود لهون، يعني كلهم الله يعطيهم العافية.